اذا نزل لك هذا الفيديو وانت صايم فانا بعتذر منك كثير يعني، لانه الشيء اللي حتشوفه هلا بالمقطع الفيديو الصراحة شيء بلعن النفس، شيء بجيب المغص. كمية ال cringe اللي حتشوفها بهذا المقطع يعني مو طبيعية الصراحة، فالله يستر يعني. هلا والله guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ مبدئيا خلينا نصلي على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، صلى على النبي يا جماعة الخير عليه افضل الصلاة والسلام. هلا قبل ما نبلش بالفيديو بدي طلب صغير منكم، تمام؟ انه الفيديوهات اللي انا عم نزلها في بعض منكم ما عم توصلوا الاشعارات، بس بدي اياكم انه تتاكدوا من زر تفعيل الاشعارات، او مثلا يعني اطفوها ورجعوا شغلوها لحتى توصلكم بس الفيديوهات اللي انا عم نزلها. طيب الفيديو لليوم مثل ما انتم شفتوا عنوان المقطع على ترند. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة واقول له يا اخي اللي عمل هذا الترند يعني ما عرف انه شد حنكه بس شوي صغيرة، يعني احسن ما عم يغني. طيب خلي بالك من تقريبا هذا الترند يا جماعة لسه ما انتشر، يعني لسه بداية انتشاره لهذا الترند. يعني مثل ما كلياتنا بنعرف انه ترندات التافهة او فيديوهات التافهة يلي على التيك توك يعني بتنتشر بانتشار مو طبيعي الصراحة. يعني هو التيك توك مثلا يعني خلق للتفاهه وبس يعني. 1000 سنة ضوئية أنا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، أنا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة وأقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه؟ الواد زعلان كده ليه؟ شباك يا اخي شباك، شو في انت في بمخك شيء يعني ما عرفت مثلا تلبس بنطلون طويل؟ يعني ضروري نحن نشوف الشيء اللي نحن ما لازم نشوفه؟ يا اخي انت دخلتنا لاعماق اعماق الشورت، يعني فتنا نحن لجوا، يعني انا ماني عارفه انت ليش لابسه الشورت اصلا. يعني خلص نحن شفنا كل شيء، شفنا البضاعة كلها تبعيتك، يعني بعدين يقطع عمرك على هالمنظر يا اخي. 1000 سنة ضوئية أنا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، أنا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة شوكولاتة واقول له تاتا تاتا. والله cringe cringe، يعني والله العظيم هذا الترند كتير cringe، انا بالنسبة لي بشوفه كتير cringe. طبعا هلا الشباب اللي شافوا هذا الفيديو wow، oh my god، oh my god، شو هالجمال، شو cringe من الاخير cringe، يعني تمام cringe cringe يعني بمعنى الكلمة. يعني هي وهي الحركة اللي عملتها، يعني عرفتوها هالحركه انه على اساس انه انا بنت الجذابة، عرفت علي شلون؟ يعني انه خلص يا شباب يعني يلا انجذبوا، تمام يلا خلص انجذبوا، يعني عم بعمل لكم هيك انا يعني cringe، والله cringe. يعني 200,000 واحد مثلا حاطط like، يعني في بمخكم شيء، يعني الصراحة في بمخكم شيء، يعني مو طبيعيين انتم، الناس مو طبيعيين يعني الصراحة. ضوئية أنا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، أنا نازل يا سعاد، هجيب هجيب له الشوكولاتة وأقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه؟ الواد زعلان. ام البيس، انا نفسي اعرف ام البيس شو شعورها وهي واقفة فوق يعني. بس على فكرة يعني انه لا تفكروا انه هذا الترند مثلا يعني انه سهل، لا والله العظيم هذا الترند يا جماعة صعب يعني، وبده قوة تحمل يعني جبارة، تمام؟ يعني تخيلوا الواحد حامل فوقه مثلا ان قلنا اقل شيء اقل شيء 50 كيلو، يعني طبعا يعني بيسان اسماعيل يعني وزنه تقريبا شيء 60 70 كيلو تقريبا يعني، او 65 كيلو فينا نقول يعني، تمام؟ وكمان انا يعني ما عم بستوعب انه كيف محمود مثلا يعني قدر مثلا يرفع بيزار اسماعيل، او مثلا يعني قدر مثلا يرفع مثلا 50 كيلو، انا هذا الشيء اللي ما عم بستوعبه يعني. 1000 سنة ضوئية أنا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، أنا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة وأقول له تاتا تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه؟ الواد زعلان كده. يا جماعة قولوا لي شو بتكره، قولوا لي شو بتكره، أنا بقول لكم البرودة، أكثر شيء بكره بهذه الحياة كلها هو البرودة يا جماعة، البرودة لما يكون واحد بارد، فوق ما إنه الغنية هي سامجة وباردة الغنية تمام، بيطلع واحد كمان بيتمالح عليها وكمان بيغني على نفس النمطية تبعيته، يعني لما تجتمع البرودة مع ال cringe سوا تمام، هيك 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 بيأدي نتيجة يعني. شدي حنكك شوي، بس شدي شوي لحنكك يعني. 1000 سنة ضوئية أنا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، أنا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه؟ الواد زعلان كده. يا اخي والله العظيم، طيب شو ذنب الكلب يا اخي؟ شو ذنب الكلب بيعيش هيك لحظات؟ يعني مثل ما انتم شايفين انه الكلب يعني مستغرب من الموضوع، مستغرب من الشيء اللي عم يشوفه قدامه، يعني تحسوا انه هذا الكلب يعني عايش بعالم الموازي، يعني ابدا ابدا مو عايش مع الفيديو بالمرة، يعني مو عرفان الله وين حاطه الكلب يعني. 1000 سنة ضوئية أنا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، أنا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة واقول له تاتا تاتا. الواد. بيعيط ليه؟ والله العظيم مناظرهم جدا بتضحك، كثير كثير بتضحك. يعني هنا عم يصوروا هيك من فوق، تمام؟ يعني هذا منظر بني ادم، هذا منظر بني ادم مثلا، يعني والله شيء غريب. 1000 سنة ضوئية انا طب كاسبك. خلي بالك من الواد. انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة. اقول له تاتا تاتا. احا احا، لا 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 يا جماعة، لا لا لا، مستحيل. الشيء اللي انا شفته صح يا جماعة، الشيء اللي انا عم شوفه صح. بدي ارجع عيد، بدي ارجع عيد. هجيب له الشوكولاتة واقول له تاتا تاتا. معلم انت يعني قبل ما تنشر هذا الفيديو مثلا، يعني انت ما فكرت العالم شو بدها تحكي عليك مثلا يعني؟ ولا هي الخطوة لسه ما اجتك؟ يعني لسه هلا كنا من شوي عم نحكي عن هداك الشخص انه العدة كلها تبعيته مثلا يعني باينة، بس انت يعني هلا انت تفوقت عنه، تمام؟ يعني هداك شيء وانت هلا صرت شيء ثاني، يعني انت تعديته بمراحل لهداك الشخص. واغلبيه التعليقات يعني عنده مثلا انه اغراضك مثلا يعني بانت او كذا مثلا، يعني ما بيعرف شو يعني كلمة اغراضك. يعني مبروك عليك الجنة الصراحة، يعني مبروك عليك الجنة. 1000 سنة ضوئية انا طب كاسبك. خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاتة. واقول له تاتا تاتا. والله العظيم انت مشكوك بامرك، يعني انت مو معروف مثلا مع ذاك الجنس الانثوي ولا انت مع الجنس الذكري، يعني عن جد انت مو معروف اصلك من فصلك. يعني انا الصراحة يعني اول ما شفتك فكرتك الصراحة بنت والله العظيم، بس لما شفت التعليقات وشفت اسمك تاكدت انه انت شاب يعني، بس انت ابدا مالك باين انه انت شاب. يا جماعة هو مفكر على اساس انه بالحركات اللي هو عم يعملها على اساس انه هو بيجذب البنات، عرفتوا انه اول ما تشوفوا البنات يا what the hell man what the fuck، يعني على اساس انه هن كثير يعني رح ينغرموا فيها ورح يحبوه دغري، انه خلص انه هذا الشاب اللي انا بدي اياه، خلص انا هذا الشاب اللي بحلم فيه. البنات مثلا بيحبوا الشاب الراكز، بيحبوا مثلا يعني الشاب اللي عنده شخصية، بيحبوا مثلا الشاب اللي مثلا يعني ما بيتمالح مثلا على التيك توك، او ما مثلا بيعمل شغلات غريبة على التيك توك. هدول الشباب اللي هن مثلا بيحبوهم البنات، تمام؟ طبعا يعني ما بعرف اذا في بنات بيحبوا هيك نوع من الشباب، يعني تمام، يعني ما بعرف اذا هيك في يعني، ولكن يعني هدول البنات هن نفسهم بيكونوا نفس السماجه ونفس الملاحة وحتى كمان نفس المياعه. طبعا يعني خلص يا جماعة انا ما عاد قدرت اصور اكثر من هيك، يعني بكفي لهون ال cringe، يعني ال cringe يعني صار level max، تمام؟ عند ال cringe يعني هلا صار عم يدق بالسقف حلقي، تمام؟ لهون وصلنا لنهاية المقطع، ان شاء الله يا رب يكون عجبكم المقطع. اذا عجبكم هذا المقطع لا تنسوا تدعمونا ب like و share بزر بدون حب الشغلات انتم بتعرفوا عليكم الموضوع يعني. وهذا كان مقطعنا اليوم، نشوفكم فيديو جديد والسلام عليكم. Bye. شلوني معكم يا جماعة؟ خلص البنات هلا بيكونوا دابوا، البنات هلا بيكونوا وينك؟ خلص دابوا هلا بالمقطع هذا اللي انا عملته، يعني خلص هلا بيكونوا البنات يعني طال عمرها.